بس يمه ذكريني من تمر زفة شباب، يمه ذكريني. السلام على عريس الطفوف، السلام على القاسم. أهلا وسهلا متابعاتي، لا تنسون من الاشتراك بالقناة. راح ناخذكم جولة ويانا، جولة سريعة وحلوة. هاي منطقة الشطرة، فكلش حلوة، تتصف يعني بيها بحيرات واسعة ونهران كلش حلوة. راح نسوي إن شاء الله وياكم اليوم صمون العراقي من البيت العراقي. مكونات بسيطة، ناخذ كيلو طحين وخمرة وحليب وماي. أول شي نخلط الخمرة والماي ونضيف الحليب ورشة ملح وقلاص دهن، دهن زيت أو دهن جنة بكيفكم، دهن حار، ونضربهن بالعجانة. وهنا نضيف حليب أو تردون ماي، بس الأفضل حليب أو روبة، تصير طرية وحلوة. هنا هاي العجينة شو قد حلوة. هنا شكلتهن وخليتها ترتاح نص ساعة تقريبا. بيضة وشوية حليب رشيتها على الوجه حتى السمسم يثبت من تخلينه على الصمون. والخطأ كان مني اني كبرت الصمونة، يعني ظلت مثل بطنها معجنة. هاي أسوأ سمبوسة بالعالم، حشن عملتها كلش مو زين طعمها والله، قليتها وذبيتها. أنا أكره الشي الجاهز، يعني لحمه كله مو زين، وهاي النتيجة قدامكم. بس للأسف يعني طلع بطنه متينة. وإن شاء الله يا رب حبيت الفيديو، لا تنسونا من الاشتراك في القناة.